مرحبا بكم فيديو جديد وقصة جديدة. ما تنساش دير شي like، شي تعليق زوين، ويلا نبداو. القصة ديالنا ديال اليوم كتبدا في مدينة طنجة. مدينة طنجة كان واحد ال groupe ديال اللعابات، وكانت الرئيسة ديالو سميتو أمينة. كانت واحد النهار مريحة أمينة، كانوا ما خدامينش، حتى جا واحد التليفون من واحد السيدة، قلت لها راه جوجت بنتي هاد الايامات هادي وبغيت شي وحده تحضر العرس ديالها، وعاودوا لي عليكم نتوما مزيانين وكتلعبوا مزيان وبغيتكم تجيو للعرس ديالي. امينه ما ترداش، قالت لها مرحبا نجي، علاش لا. تفاهموا على الثمن وعلى النهار وعلى الساعة وعلى كل شيء، حتى جا النهار اللي غادي يقضيو فيه الغرض. ديك السيدة جات عند امينه حتى تما وهزاتها هي وال groupe ديالها وهزو الدوزان ديالهم وداكشي ومشاو على العرس. العرس ديك الوقت ما كانوا كيديروش القاعات، كانوا غير العرس كيديروا غير في الديور وصافي. وداك العرس كان في فيلا كبيرة. ما حطاتهم تما ديك السيدة، بانوا لها الدراري كيلعبوا، بانوا لها شي عيالات تما كيراواج تما. دخلات معاهم وراتهم واحد البيت تما لداخل، بدلوا فيه حوايجهم وقادوا ال matériel ديالهم صافي، وخرجوا غادي يبداو. قادو البلاصة ديالهم كانت مقاده، وكانت ديك القاعة مزينة واعرة بزاف، وكانوا دوك الناس لاباسون عليهم، كتبان فيهم لابسين مزيان وكل شيء. يسروا قالوا بسم الله وبدا العرس. بدا العرس، بدا اللعب، بدا الشطيح. شوية هو كيبان لهم داك العرس بدا كيعمر بزاف. حتى واحد اللحظة صافي جا الوقت اللي خصهم يساليو اللي اتفقوا عليه وما وقفوا. بداو بغاو يبداو يجمعوا الدوزان، حتى كيجا عندهم واحد المراة كتسلم عليهم وقالت لهم شوفوا انا نزيدكم فلوس، هاكو ها الفلوس ومازال نزيدكم، غير كملوا العرسيه. امينه اتفقت هي وصحاباتها تما، قالوا نكملوا. ولكن واحد صاحبتها تما سميتها لمياء قالت لها واش ما لاحظتي والو؟ قالت لها لا راه كلشي عادي. قالت لها راه وجوههم حرشين، قالت لها فيهم واحد السخونيه ترى بزاف، راه بحال شي فران سلم عليك. امينه ديك الرئيسة ديالهم حسات في الوضعية ماشي هادي، ولكن ما بغاش تخلع الفرقة ديالها. كملوا العرس، قالت لها شوفوا غير كملوا صافي. بقاو يضربوا، بقاو بالغناء هاك بالك. العرس طرح سخن، دوك الناس ورغم كيشطحوا الطاقة ديالهم كتزاد كتر، كانهم يلاه بداو العرس. الحيحه ناضت، العيالات دخلهم الشك، ترى بزاف هاد الناس هادو الشطيح ديالهم ما وقفوش معيوش. عاوتاني وقفوا، جات عندهم عاوتاني ديك المرأة نفس القضية، سلمت عليهم قالت لي ما مازال نزيدكم فلوس، نتهلا فيكم غير كملوا. لا لا بغينا نمشيو، راه قالت لها غير كملوا. ناضت ديك صاحبتها لمياء قالت لها ودي راه هادشي غريب في هاد العرس هذا، خاصنا نجمعو ونمشيو. كما القاعدة قالت لها غير كملي. وهادي الرئيسة ديالهم حست بالوضعية ماشي هذيك، ولكن كرزات شوية راسها و شدات في راسها شوية، مبغاش تبين لهم الخوف. ولا بينت لهم الخوف غادي الضرب ديالهم غادي يوقف. كمل ديك الرئيسة ديالهم واحد هي كتكمل وكتولي تغوت بالصوت ديالها كأنه عادي هادشي ما واقع والو. غير وصلت 12 ديال الليل كلشي غيتحول، العرس غادي يتقلب. بداو دوك العيالات رجليهم بداو كيتحولوا على سيفت البقر، على سيفت الحواله. امينه والفرقة ديالها شداتهم القشعريره. رغم ذلك امينه بقات كتضرب وكتغني وكتشوف هذوك صحاباتها اللي حداها، كتبين لهم بلي كملوا بلا ما توقف، راه لا وقفتو. راه باين المصير ديالنا شنو هو. عرفوا انه هذوك الناس راه ماشي من الجن. بقاو كيلعبوا، ديك صاحبتها لمياء وهي طاح غيبت، ويجي عندها وحده من دوك العيالات قلت لها مال صاحبتك؟ قلت لها لا راه غير مع العيا وشوية stress ومع كنا خدامين البارح تاني بالليل راه ومع الارهاق وهادي راه غيبات. حاولت تبرر ليهم بعد مبرر اللي تفادات شي حاجة اللي تقدر توقع. كملوا العرس، لمياء فاقت شدات شوية فراسها، كملوا العرس. غير ادى الفجر الضو ويطفى، لمياء وصحاباتها الرئيسة ديالهم داروا بيلات، بداو كيجمعوا في الدوزان وخرجوا من الدار. قالت لها يلا نخرجوا قبل ما نوليو شي حاجة اخرى. زربوا داكشي وخرجوا. ملي هما غاديين خارجين من ديك الفيلا، خرجوا بعدو منها واحد شوي ويتلاقى معاهم واحد السيد. قال له اش كنتو كديروا هنا؟ قال راه كنا في واحد العرس وهادي. لميا جات تلافت نعت ليه العرس فين كان، في ديك الدار في ديك الفيلا. كتجي تلافت ما لقات والو، لقات غير واحد الخربه كاينه تماك. قلت راه كنا في العرس، قال هذيك راه خربه، هذيك راه فوق واحد 10 سنين وهي مهجورة، وباللي راه كنبقاو نسمعو فيها شي اصوات راه حتى واحد ما كيقدر ياديها تما ولا يدخل تما. تما فهمو كلشي. لمياء والرئيسة كملوا طريقهم ومشاو، عرفوا انهم كانوا في عرس ديال الجن وليس الانس. هزوا راسهم ومشاو. ومن تما ديك الرئيسة امينة لمياء وصحاباتها الاخرين اعتزلوا الغنى من تما، ما بقاو كيغنيو، وجاب لهم الله التوبة على يد الجن. هنا سالت الحلقة ديالنا، ما تنساوش شي like شي subscribe، راه مازال المزيد من القصص اللي واعرين كتنتظركم. تهلاو.